يعني انا زلمة اودي طلبيات واجيب ما اعرف شنو، هذا شغلي على باب الله. فاليوم دزيت اربع طلبيات، اشتغل يعني على مستوى القضاء مالتنا. فما اعرف بنية ولد انطاني هاي، شوفها، انطاني هاي الخمسة اللي مقطوعة نص. يا اخي انا عيشتي على هاي ال5000، انت تجي تعطيني اياها راح يقصونها من عندي. بس شوف، اريد اقول لك حكاية، ما ابري لك الذمة الى يوم القيامة، ماكو الى يوم الدين، الى يوم يبعثون. ما دامك انت هيجي، انا زلمة بس احسب الفلوس، الله شاهد، احسب بس الفلوس. يعني ينطيني اياها هيجي، عايسة مثل هاي موجودة هيجي، بس احسب الفلوس، يعني ما يطلع عندي الجزء المشقوق. لو طالع عندي والله رجعها، ما وارزلك بالشارع واهينك، بس ما طلعت عندي، ما حسبت الفلوس. الظاهر تعرف تفهم انت، فطيتني الفلوس على الجهة اللي ما مشقوقة، ما انتبهت له. والله قسما بالله لو منتبه له، حشاكم حشاكم، اطيح حظه بالشارع. بس انا بعد ما لقفتها ومشيت علي. بس ذمة، هاي ذمة تظل عليك الى يوم الدين، الى يوم يبعثون. ما تسوي 5000، عادي، مو مشكلة، تنقص من عندي، مو مشكلة، عادي.